انا مش هبقى سبب في ان واحده تتجرح وانا ست زيها او انا بنت زيها. حصلت وحبيت حد وكان متجوز ومخلف وانا ما كنتش اعرف. طب ولما عرفتي عملتي ايه؟ لا سبته. وكنتي حبيتيه؟ اه جدا. لا جدا. والله. اه والله. بس سبته علشان حاجه دلوقتي انا بقيت معتقده فيها جدا او مؤمنه بيها جدا جدا. آه، انا مش هبقى سبب في ان واحده تتجرح وانا ست زيها او انا بنت زيها. مش هسمح انها تحس الاحساس ده عن طريقي انا على الاقل، لان انا ما احبش ان انا اتحط في الموقف ده. مش هسمح لنفسي ان انا اجرح اي واحده ست او بنت، علشان انا دايما مؤمنه بفكره انه داين تدان. وانا كسيهان بقى ما اقدرش استحمل ده خالص.